عسلامة مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من أوتو برو. كالعادة اليوم آخر أخبار السيارات في العالم وفي تونس، وجوستومون موجودين في تونس بوغ ان تو نوفيل ايسي اون برلين لوكتافيا، اسم معروف تبع دوك الماركة سكودا. وهوني عندنا أهم موديل عندهم هما، خاطر أكثر واحد اللي يتباع قدام حتى لا سيتادين فابيا، نوتر ايسي دو جور دونك سيت كاتريام جينيراسيون. On a new adventure. الاسم تاعنا توا اليوم عندنا كهرباء مهمة برشا عند سكودا، نجم نقولوا زادة أهم واحدة، خاطر أكثر موديل اللي يتباع عند سكودا في العالم هو لا توت نوفيل اوكتافيا. ما نحكيوش دونك على اي كهرباء، لوكتافيا من الاقدم اللي برلين، عندها فوق ال 60 سنه اللي موجوده في السوق، بداو يصنعوا فيها في عام 59. وفي اوتو برو كالعاده لي ديرنيير نوفوتي جبنا لكم اخر جيل لا كاتريام جينيراسيون. بالنسبة للديزاين تبدل، رجعنا للوبتيك اون ان بلوك، هذه أول حاجة نلاحظوها، ما عادش مقسومة على زوز وهكا على الشاب يوهرها أكثر، خاصة اليوم بالسيناتور لومينوز أليد سكودا كرايستال لايتنج كما تنجموا تقراو في وسطها. الوغ عندنا زادة لا كالوندر، الكالوندر كبروا فيها بالمقارنه مع الموديل القديم، وكي نثبتوا فيها من قريب كي نغزروا لها نشوفوا اللي لي ديزاينر خدموها بدقه. عندنا الخطوط هذا اللي يزيدوا في البومباج تاع البارشوك، الخط هذا لكحل تقولش عليه ماشي مع الاذواء. من الداخل زاده هوني نشوفوا الخطوط نتاع السيناتور لومينوز ليد، فريمون مخدومه دون لي موندرو ديتاي، خدمه كبيره من عند الديزاينر نتاع سكودا، منين نغزروا لها حتى من الكابو موتور بالخطوط اللي موجودين في وسطه. برشا زاده اللي شافوها اليوم في التورناج ظهرت لهم تحت في اللودي، ما عادش تقولوا سكودا، وهذا ان كومبليمون، ان بو كومبليمون بالحق، محلاها من القدام كما شفتوا وحتى من التالي. بالمقارنة مع الموديل القديم هوني زاده فما تغييرات، الاضواء تبدلوا برشا، ما عادش مربعين ولاو ماشيين بالطول، جودوا فيهم مزيانين برشا. عندنا فرق اخر زاده هو اللوجو، ما عادش عندنا لوجو ملتالي ولا مكتوب كما يقولوا شكودا. قبل ما نحكيو على الداخلين نشوفوا الكوفر مع بعضنا كالعاده، جيون اكبر كوفر في الكاتيجوري نتاعها 580 لتر، افيك ان اكسي فاسيل ساهل باللايون، لايون هي البلاره تتهز معاه. عندنا كالعاده عند سكودا لي كوتي براتيك، دي باك دورونجمون على الجناب هوني، عندنا البارتي زاده هذه باش نحطوا فيها تبش فاسيلمون، لي بونكات راباتابل، ننزلوا هوني على جناب الكربه، الكوفر يولي يربح تقريبا 1000 لتر، 1550 لتر، توجور ان ريكورد dans la catégorie pour le confort. Fermeture électrique du haillon. Toujours les petits côtés pratiques, les détails, les عاونوا عند سكودا Simply Clever كيما هوني عندنا صحابة une option, enfin deux séries هوني نلقاوها كان عند سكودا et Rolls Royce. من الداخل توا الحاجه اللي لاحظناها دوب ما طلعنا في وسطها هي الجوده نتاع كرهبتنا. احنا اللي جربنا في اوتو برو الموديل القديم نعرفوا دونك على شنو نحكيو، نجموا نقارنوا الجيل هذا الجديد والجيل القديم.
فما فرق لاحظنا فرق الكاليتي كانت محترمه قبل اما اليوم زادت تحسنت مونتي اون جام في لي ماتيريو مثلا هوني على البلانش دو بور عندنا سيت اسبي تيسو تحت منه سو بوندو اون نوار لاكي تري كاليتاتيف يبدا من الباب الباساجي يتعدى تحت ليكران حتكشي باب الكوندكتور باب السائق هوني عندنا زاد الفلوس هذم على الفولون فاسون الومنيوم بروسي نلقاو زاد دو نوار لاكي حتى في البوات دو فيتاس الكرومي دو نوار لاكي وين نمسو وين نحطو ايدينا نحسو الجوده هذه. كما من برا هوني زاد نحسوا الخدمه نتاع لي ديزاينر فورمه البلانش دو بور افيك لانتيغراسيون نتاع ليكران هذا لي بواني دو بورت اللي مخدومين برشا توتالمون اون كروم مزيانين ياسر. الوغ ليكيبمون زاد تحسن خاصه سور سيت فيرسيون ستيل توت اوبسيون بلانش دو بور كيما قلت لكم جديده. عندنا ليكران تاكتيل هذا كبير 10 بوس قريب للسائق هكا تقولش عليه ان تابلت محطوط فوق البلانش دو بور افيك اون كاليتي دو غرافيزم اون ريزولوسيون خارقه العاده. الفلوس نقصوا نتحكموا تقريبا في كل شيء حتى من الكليماتيزاسيون في وسط ليكران وتوت اوبسيون دونك بالطبيعه اون بوات دو فيتاس اوتوماتيك صغرونا تري فيوتوريست لا توت نوفيل بوات تاع لو جروب فولكسفاجن نلقاوها زاده على السيات ليون جديده مثلا اون بوات 8 فيتاس والموتور اللي ماشي مع البوات هذه نعرفوا كي العاده اون شونج با اون ايكيب كي غاني في الجروب فولكسفاجن هو لا ريفيرونس نتاع الجروب لو 1 لتر 4 تي اس اي اللي عنده 150 زيله دو بون بيرفورمانس دي اكسيليراسيون ماهمش خايبين حتى طرف في الاوكتافيا هذه خاطرها خفيفه والاستهلاك متوسط. نكملوا avec les options virtual cockpit. عندنا les compteurs donc entièrement numériques نجموا نختاروا ما بين deux types d'affichage وبرشا الوان des couleurs d'ambiance زاده. عندنا الكراسي un réglage électrique à mémoire avec un réglage تاع les lombaires كراسي بالجلد دونك دو كونفور في سياقتها. نلقاو راحتنا في وسط الاوكتافيا هذه قاعدين مليح القاعده مرتاحه برشا. زيد على هذا اللي عندنا كيما قلت لكم اون بواط اوتوماتيك ان ريغولاتور دو فيتاس زاده نختاروا السرعه اللي نحبوا عليها ونحيوا ساقنا من الاكسيليراتور. عندنا زاده دي زاد لا كوندويت نجموا نتحكموا فيهم هوني في الاكران. عندنا مثلا لاسيستون دو شانجمون دو فوا ولا لو ديتيكتور دو فاتيك. Autre point fort عند سكودا معروفه بالفدا كيما شفتوا قبيله بالكوفر وان امباتمون طويل عندنا زاد اليوم زادوا طولوا فيه الامباتمون. نذكركم شنو هي الديستانس ما بين العجله القداميه والعجله التيلانيه يعطينا فكره في الفدا اللي موجود في وسط لابيتاكل في الداخلاني نتاع كرهبتنا. ودوك حتى من الركاب التيلانيين اليوم يلقاو راحتهم راحه كبيره زاده افيك دي ريدو لاتيرو ان ريدو اريير ان اكودوار سنترال. عندنا زاده اون انوفاسيون اون بتيت بوشيت للتليفون نتاعنا تري براتيك وينجموا زاده يتحكموا في الكليماتيزاسيون. Alors conclusion كيما شفتوا كي العاده عند سكودا بوكو دافونتاج دي كاليتي وكي العاده ان سوبر رابور كاليتي بري. علاش خاطر مصنوعه مليح لي ماتيريو باهين في وسطها كرهبه كبيره برشا زاد فضا في وسطها وهذا الكل في سوم اون كومباكت جينيراليست وارخص برشا من اون كومباكت بريميوم. وزيد على هذا اللي سيت اون برلين اون فري برلين اون روتيير راحه كبيره خارقه العاده اون فيل ولا سور اوتوروت وكرهبتنا غارونتي 3 سنين ولا 100,000 كيلومتر. اش تحبوا اكثر؟ كل سوم اهم حاجه الاوكتافيا سومه يبدا بقل شويه من 92 مليون بور سيت برلين نتاع الجروب فولكسفاجن على كاليتي الموند. نجموا تشوفوها منكم ليها في لي شوروم سكودا نقل اوتوموبيل. نجموا زاده تجربوا معايا كرهبه كي العاده ان تورناج وز اسيستي ان تورناج اوتو برو تبعثوا لي ان بتي ميساج على الكونت انستغرام صدري اسكندر وانا نعطيكم دوك موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه بور دو نوفوز ايسي. سالو.